السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ هنبدأ النهارده ان شاء الله الجزء الثاني من الفريلانس. تمام، او العمل الحر. يا ريت الناس كلها تعمل شير علشان نقدر نوصل الفيديو ده لأكبر عدد ممكن من الناس علشان تفيد اصحابك. تمام. انا عايزك ان انت تبقى عايزك تنجح وعايزك تشتغل وتنجح، وعايز برضو اصحابك ان هم يبقوا زيك برضو، ان انت تكون سبب في نجاحهم. طيب، مبدئيا كده عشان في ناس ما حضرتش اللايف اللي فات، فهنعمل زي مختصر مفيد كده هنتكلم فيه عن ايه. هنتكلم عن ايه اهمية الفريلانس وليه تشتغل فريلانسر. تمام، انا جهزت شوية نقاط كده هتكلم عليهم. اول حاجة انك انت هتوفر وقت وهتوفر مواصلات، يعني انت هتوفر الوقت، مش محتاج انك تروح في المواصلات ساعة رايح وساعة جاي. مش محتاج ان انت تروح في زحمة المواصلات وتضيع وقت، لان انت هتشتغل من البيت. تمام، فدي اول حاجه. تاني حاجه، مفيش ان انت يعني انت مش هتضطر ان انت تتعامل مثلا مع مدير، ممكن حد يقعد يديلك مثلا اوامر او كده، او مش هتحتاج ان انت تتعامل مع مدير او زملاء رخمين او كده. تمام، ليه؟ انت اللي هتاخد الشغل وانت اللي هتعمله وانت برضو اللي هتسلم الشغل. تمام، دي تاني نقطه. طيب، غير كده انت هتكسب بالدولار سواء، يعني التعامل غالبا معظم المواقع بتاعت الفريلانس هتكسب حاجه بالاثنين، يا هتكسب بالدولار يا هتكسب باليورو. تمام، على حسب الموقع اللي هتشترك من عليه. رابع حاجه انك هتشتغل وقت ما انت عايز وبعدد الساعات اللي انت عايزها، وكل ما هتشتغل اكتر كل ما هتكسب اكتر. تمام، انت اللي بتحدد الوقت اللي هتشتغل فيه، وانت كمان اللي بتحدد هتشتغل قد ايه. فانت اشتغلت كتير هتكسب كتير، اشتغلت قليل هتكسب قليل. تمام. طيب، بعد كده الميزه اللي بعديها انك هتكون مواكب للتكنولوجيا. ليه؟ لان انت ده شغلك، انت بطبيعه الحال بتشتغل بتتواصل عن طريق الكمبيوتر وعن طريق ممكن او اللابتوب. تمام، موبايل، فانت بتتواصل بتستخدم التكنولوجيا باستمرار، فغصب عنك هتضطر انت تبقى مواكب للتكنولوجيا لان ده شغلك ومتطلبات العمل بتاعك. طيب، تمام، دي كده دي طبعا في مميزات كتيره انك تشتغل فريلانسر، بس دي يعني اهم المميزات. طيب، خلينا نتكلم بقى دلوقتي ازاي انك توصل نفسك لمرحله ان انت تبقى مترجم او فريلانسر عامه، سواء كان ايا كان المجال اللي هتختاره. ترجمه في مجالات كتيره زي ما قلنا قبل كده، ترجمه، كتابه، ويب ديزاين، جرافيك ديزاين. تمام، ايا كان المجال اللي هتختاره. فازاي ان انت توصل نفسك لمرحله انك تبقى فريلانسر، تبقى بروفيشنال، تبقى محترف. تمام، فريلانسر محترف. طيب، انت محتاج انك تكون على مقدره كبيره انك تنافس في السوق. هتعمل ده ازاي؟ في مجموعه نصايح كده هقول لكم عليها، تمام، وتيبس اند تريكس عشان نشوف ازاي نشتغل فريلانسر، نبقى فريلانسر محترف. زي ما قلنا قبل كده في الفيديو اللي فات، انك تدور تشوف ايه الشغلانه او الحاجه اللي انت حابب انك شايف نفسك فيها. يعني ايه الحاجه، ايه اكتر حاجه انت عندك شغف فيها وحابب انك تشتغل في المجال ده. تمام، ايا كان بقى، ترجمه، كتابه، ويب ديزاين، جرافيك ديزاين، برمجه. تمام، ايا كان المجال اللي هتختاره، بس اختار مجال يكون تابع للتكنولوجيا، يعني مجال ينفع ان انت حاجه تعرف تعملها من البيت. لان في مجالات مثلا ما ينفعش تيجي مثلا ايه تقول لي انا هتعلم مثلا حرفه مثلا او حاجه. لا، انت بتتعلم مثلا حاجه تكون ليها علاقه بالتكنولوجيا بحيث تقدر تعملها من البيت. تمام. طيب، ايه بقى تاني حاجه؟ انك تحترفها باتقان، انك انت تطور نفسك في المهنه دي او في الحرفه دي. تمام، لازم انت تحترفها. ماشي، علشان دي اللي هتخليك متميز عن غيرك. انت لما تيجي مثلا دلوقتي تدخل على اي موقع من مواقع الفريلانس وتقدم على اي بروجكت، فايه اللي هيخلي الكلاينت او البوتنشال امبلوير، تمام، ان هو يختارك؟ هيختارك علشان انت عندك حاجه، لازم يكون عندك ميزه تنافسيه. تمام، لازم يكون عندك حاجه تميزك عن غيرك، وهي انك تكون محترف ومتمكن جدا في المجال اللي انت اخترته. تمام. طيب، ثالث حاجه انك انت هتصرف على نفسك. اول ما تبدا شغلك، تمام، لازم انك انت تصرف على نفسك. ليه؟ يعني انت دلوقتي هتشتغل عن طريق الكمبيوتر مثلا، فانت محتاج كمبيوتر يكون امكانياته كويسه. ما تجيبش كمبيوتر مثلا بانتيوم 2 مثلا او بانتيوم 3 وتقول انا هشتغل بيه. لا، انت محتاج كمبيوتر يكون امكانياته كويسه، ومحتاج برضو انك يكون عندك انترنت كويس زي ما قلنا قبل كده. طيب، مشروعك، كلمة فريلانس، الفريلانس ده يعني ده البيزنس بتاعك، انت محتاج ان انت تصرف عليه، محتاج انك تصرف عليه. طيب، فريلانس انك بتشتغل شغل حر في حاجات معينة زي ما قلت لازم انت تصرف عليها. يبقى لازم كمبيوتر كويس، ولازم يكون ايه، وسرعة انترنت كويسة.
ما تجيبهمش دلوقتي، لو انت لسه بتبدا ما تجيبهمش دلوقتي، لما تبدا شغل تمام يبقى هات الحاجه دي. طيب غير كده في بقى حاجه مهمه جدا، ودي اهم حاجه في انك انت تبقى مترجم، تبقى فريلانسر محترف. تمام. ايه هم؟ انك تخصص ساعتين، تخصص كل يوم ساعتين من وقتك انك تطور من نفسك. تمام. انك انت تخلص الكورس اللي انت خدته. تمام. يعني انت دلوقتي مثلا زي ما قلت قبل كده، اللي فيكم ما شافش في ناس ممكن طبعا ما شافتش الفيديو اللي فات، فكنا بنتكلم على انك بتختار مجال. تمام. عشان تبدا فريلانس بتختار مجال، وبعدين تطور من نفسك في المجال ده عن طريق انك تاخد كورسات. تمام. زي ما قلنا في كورسات فري وفي كورسات بيد. فانت بتبدا ان انت ايه تطور من نفسك عن طريق انك تاخد كورسات. تمام. بعد كده بتوصل قلنا في خلال بتاخد من 6 شهور لسنه انك انت توصل نفسك لمرحله الاحتراف، انك انت تبقى متمكن جدا من المهاره اللي انت اخترتها او الحرفه اللي انت اخترتها. تمام. طيب دلوقتي انا عارف ان في ناس مثلا ممكن الانجليزي بتاعها نص ونص. لو انت الانجليزي بتاعك مش قوي، تمام، خليك في المواقع اللي هي بالعربي. يعني في مواقع اللي هي في مواقع كتيره بالعربي، هتلاقي زي ما قلت موقع مستقل وموقع خمسات وفي موقع اسمه كفيل. تمام. في مواقع كتيره بالعربي. بس انا اطلب منك حاجه، انا عايزك ان انت تتعلم لغه. ليه تتعلم لغه؟ عشان انا عايزك ما تبقاش محدود ومحجوم بالمواقع باللغه العربيه بس والوظائف اللي باللغه العربيه بس. المواقع دي بتبقى كل الشغل اللي فيها بالعربي والعميل بتاعك هيبقى عربي وكل حاجه. فبس انا عايزك، لا انا عايزك ان انت تبقى معاك لغه. ماشي. انا عايزك ان انت تقدر ان انت تدخل على المواقع الفريلانس الاجنبيه، وتقدر ان انت تتعامل مع عملاء من اوروبا ومن امريكا ومن كندا ومن استراليا وانت قاعد في بيتك. تمام. وانت قاعد في بيتك حاطط رجل على رجل زي الباشا. طيب. يبقى احنا كده يبقى احنا كده قلنا ان ايه، يعني نعمل زي ما نقول كده تو راب اب، او عشان نلخص اللي احنا قلناه. فاحنا اتكلمنا النهارده عن انك اتكلمنا عن مميزات الفريلانس. تمام. قلنا ان ليه مميزات كتيره، وقلنا انك بتشتغل من البيت، وانك مش محتاج تخرج، مش هتضيع وقت ولا تحتاج تخرج في زحمه المواصلات، وانك انت هتكسب يا اما بالدولار او باليورو، وانك هتشتغل وقت ما انت عايز وبعدد الساعات اللي انت عايزها. تمام. طيب قلنا برضو ازاي، اتكلمنا عن ازاي توصل نفسك لمرحله ان انت تبقى فريلانسر محترف. قلنا انك بتختار اول حاجه المهنه او الوظيفه او المهاره اللي انت حابب تتعلمها، اللي عندك شغف فيها، وبعدين بتبدا ان انت بتحترفها، ان انت بتاخد فيها كورسات. تمام. طبعا انت مثلا دلوقتي جيت خدت، لو انت خدت كورس مثلا لو انت قررت انت مثلا ايه جرافيك ديزاينر مثلا، فانت هتاخد كورس جرافيك ديزاين. تمام. لو خدت كورس واحد ده مش كفايه، انت محتاج تاخد مثلا كورس واثنين وثلاثه. يعني انا بقول لك 6 شهور، ان انت هتخصص وقتك من 6 شهور لسنه ان انت تاخد فيها كورسات في المجال اللي انت اخترته. ليه؟ علشان تاخد كورس واثنين وثلاثه. في كورسات ممكن كورس تاخده في خلال شهر او شهرين حاجه زي كده. بس لا، انا عايزك تاخد اكتر من كورس. ليه تاخد اكتر من كورس؟ علشان في في مهارات وفي اسرار معينه في كل مجال. المهارات والخفايا دي مش هتعرفها الا لما تاخد اكتر من كورس، لما تاخد كورس واثنين وثلاثه. تمام. عشان توصل ان انت تبقى ايه فريلانسر محترف. يعني مثلا لو انت هتاخد مثلا لو انت قررت انت تبقى جرافيك ديزاينر، فهتاخد مثلا كورس ادوب بريمير مثلا. تمام. لا، خد معاه مثلا فاينل كات، بحيث ان انت ايه لو جالك مشروع، وانت مثلا جالك مشروع ده مشروع مثلا معمول على ادوب بريمير او معمول على فاينل كات، يبقى انت تقدر تستخدم تاخده على البرنامج اللي هو معمول عليه وتشتغل عليه. تمام. وتكمل. تمام. طيب قلنا انك انت بتحتاج انك تصرف على نفسك. تمام. ان انت تجيب كمبيوتر كويس، انترنت كويس. تمام. قلنا ان انت برضو لازم، مهم جدا انك تخصص ساعتين كل يوم من وقتك خلال مدة من 6 شهور لسنة، انك انت تطور من نفسك في المهارة اللي انت اخترتها او في المهنة اللي انت اخترتها علشان توصل لمرحلة الاحتراف. عشان بعد كده لما تيجي تدخل على موقع الفريلانس وتقدم عن نفسك وتعمل مثلا بروبوزل او تعمل عرض على وظيفه معينه او بروجكت في كلاينت مقدمه. تمام. تقدر انت تدخل وتقول ده انا بعرف اعمل كذا وكذا وكذا. تمام. فتقدر ان انت يبقى في ميزه تميزك عن غيرك، وانك انت يكون ليك اولويه. لان زي ما قلت قبل كده ان مواقع الفريلانس بتبقى قايمه على فكره ان بيبقى في ريتنج او تقييم، والتقييم دوت بيعتمد بشكل كبير جدا على قدرتك على ان انت تقنع العميل انك انت عندك الامكانيه انك تعمل له الشغل اللي هو عايزه بالطريقه اللي هو عايزها.
في شويه ده احنا كده خلاص كده، احنا النهارده خلصنا، احنا كده اتكلمنا خلاص على مميزات الفريلانس، واتكلمنا على ازاي ان انت تبقى فريلانسر محترف. الفيديو اللي جاي هنتكلم على مواقع الفريلانس. تمام، ايه اشهر مواقع؟ طبعا في مواقع فريلانس كتيره، بس هنتكلم عليها وهنتكلم ازاي ان احنا نشتغل عليها، وهنتكلم على طرق الدفع. تمام، وازاي ان انت توصل نفسك لمرحله انك انت تبقى على مقدره انك انت توصل للعميل. تمام، وانك انت تقدر تنافس على مواقع الفريلانس دي من خلال انك انت آه، تبقى تقدم على كل المواقع اللي هنقول عليها المرة الجاية. تمام، وتعمل بروفايل وتقدم على أي بروجكت خاص بالمهارة، بس طبعا بعد ما تكون اتعلمت المهارة ديت وأتقنتها، أو الحرفة اللي أنت هتختارها. لو عندك أي أسئلة سيب لنا في كومنت. تمام، وهنرد عليك في أقرب وقت. شكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.